نصونا تاتبن ممتات غسل يوم الجمعة واجب على كل محتمل بالغ يونه مالت لكن ما عدام بدرس عليه جمعة متاتب واجب نواب بليلام حديث علماء أي بتأم تنكر سنة نو يوم الجمعة نالو من تودى يوم الجمعة ففيها ونعمت ودو هذا الرجاء بتأم يا مارنوال ومن اغتسل يتعتبجن فالغسل أفضل ما تتعتبو بلاجنو أنت سبور سرت تتعتباله موك أني بلا تتعتباله بمان يوم كنار هذا جمعة نديت نبوزنا جمعة تعتبه أمره توبة ممتات يا الله ملك تنيا نبي صلى الله عليه وسلم بليلة حديث منالو من اغتسل يوم الجمعة ومس من طيب امرأته إن كان لها ولبس من صالح ثيابه جمعة كان تعتبو شتون تكبتو علم يبالون يا مار لبس مس لبسو ثم لم يخطب رقاب الناس